وسائل الإعلام الألمانية تبث منذ عدة أيام تقارير عن اللاجئ السوري الذي عثر على مبلغ مالي كبير وسلمه للشرطة. هو موجود في مدينة مندن وسنلتقي به حالا. Die deutschen Medien berichten über einen Flüchtling, der so viel Geld gefunden hat und an die Polizei abgegeben hat. Er wohnt in Minden und wir treffen ihn gleich. مهند موسى قادم من مدينة حمص في سوريا، عمره 25 سنة، جاء إلى ألمانيا في الأول من أكتوبر 2015 وانتقل إلى مدينة مندن في آخر شهر أكتوبر تشرين الأول 2015 وحصلت معه هذه القصة هنا. Mohamed Musa kommt aus Syrien in Homs, ist in Deutschland seit dem 1. Oktober 2015 und in Minden seit dem Ende Oktober. Und hier ist sein Schicksal geändert. Jetzt erzählt uns die Geschichte. أخذت قبول كورس هون بالفهس مندن، فقررت ضل هون. صرت بلشت دور بمندن حتى لقيت بيت، بس البيت فاضي طبعا، لازم له عفش. عفش جديد طبعا مكلف بالنسبة لي كشاب على الجوب سنتر، فصرت دور على شيء سوف شنكن وده ما يكون سكند هاند مستعمل. كان ناقصنا بس خزانة، فصرت دور مع لقيت شركة بتبيع عفش مستعمل، رحت لعندهم لقيت خزانة بسعر 35 يورو مناسبة لشخص واحد. اشتريتها وحملوا لي اياها، نقلوا لي على البيت. اجيت على مركب رفوف، فلقيت اخر رف لمسته في دفة معاكس مركب براغي. استغربت يعني المنظره، فطلعت فيه، فكرت الرف مكسور بالاول، فطلعت فيه لقيت فيه ملف ازرق جواته ومضغوط يعني بشده، فحطيت ايدي من جهه وطلعته وسحبته. فتحته لقيت 5 شبابوشه، دفعتها توفير وظرفين فكرتهم فاضيات بالاول، فطلعت منهم من كل واحد في 50 قطعه 500 يورو. اول شيء فكرت فيه هو اهلي يعني واخواتي بالتحديد، يعني عم يدرسوا بسوريا، انهم ممكن يطلعوا بيصيروا معي وكملوا دراستهم. فكرت بالموضوع. اول شيء طبعا خبرته اثنيناتهم، وطبعا معهم اخي اللي مو من اهلي وصديقي انا، هسه هو اعز صديق عندي، هو هون بالمانيا. فخبرته طبعا دور عن الناحيه الشرعيه، انا ما كنت عارفان يعني. فدور، فقال لي انه هي شيء اسمه لقيطه، يعني انه ما بجوز تخليه يعني. رجعت بحثت ودورت عن الموضوع، لقيت انه حرام. فمباشرة أول ما عرفت نسيت أي شيء ثاني، مباشرة أخذت القرار يعني ببساطة إنه لازم سلمون، لأن هي شيء مؤلم. رحت بعدها على أول شيء على الأوسلندا بهودا، شوفتهم إياها، تفاجئوا يعني إنه 50,000 يورو غير دفاتر التوفير. أخذتني على الشرطة كمان نفس الشيء، نفس الدهشة، إنه ليش عم تسلمون وأنت لاجئ وهيك. ونلتقي الآن بالمتحدث باسم شرطة مندن السيد رالف شتاينماير. Jetzt treffen wir uns mit Herrn Ralf Steinmeier, der Pressesprecher von Polizei Minden. Herr Steinmeier, wie ist das gelaufen, als Mohammed zu Ihnen gekommen ist? Ja, die Beamten waren natürlich auch völlig überrascht, eine so große Summe an Bargeld zu haben, dazu noch die Sparbücher, auch mit so einer enormen Summe. So hatten wir natürlich auch erstmal ein bisschen skeptisch, stimmt das auch alles? Und es ist auch unsere Pflicht im Übrigen zu überprüfen, woher stammt denn das Geld. صاحب المصاري التقى بعدين؟ هلا صاحب المصاري هو متوفي، مرته متوفي، مواليد 26. لهيك يعني ظن ما حدا انتبه للموضوع، نقلوه من بيته للشركة ومن الشركة لعنده. فلاقوا ابنه بهامبورغ. Die Sparbücher waren ja mit einem Namen versehen. Wir haben dann mit den berechtigten Eigentümern gesprochen, haben den Sachverhalt aufklären können, wissen jetzt die Gesamtumstände, wollen dazu aber aus Rücksicht auf die Eigentümer auch keine weiteren Angaben machen. Aber der Sachverhalt hat sich als richtig erwiesen. Das Geld ist dort gefunden worden, weil es dort zurückgelassen wurde. Und die rechtmäßigen Eigentümer bekommen natürlich jetzt ihre Wertsachen zurück. أنت بعد ما حصل هذا الأمر يعني تابعت ردود الأفعال بالإنترنت بالصحافة،
Schau تصورك على الموضوع. Hast du die mitbekommen, wie es diskutiert wird? Hast du alle Reaktionen auch mitbekommen? ما كان عندي حساب فيسبوك يعني ما بتعامل بالفيسبوك، بس عملت واحد يعني مشان القضية. شفت كثير وشفت حكي كثير أخو من أولاد بلدي يعني للأسف. بس ما مهم يعني الموضوع بالآخر في عندي رب بده يحاسبنا، او ما في شيء. الحرام ما بيدوم مثل ما بنقول نحن. الالمان هن ساعدونا وفتحوا حدودهم لنا، واعداد هائله من السوريين نحموا من الموت بسبب خدمه الالمان. عرضوا عليك مكافأة يعني؟ Haben Sie Finderlohn angeboten? بالقانون انه في، ما هلا ما حدا حكى معي، قالوا لي قانونيا في، بس انا اكيد ما طمعت بالمصاري، لان اللي كان معه هيك مبلغ اكيد شو ما كانت الجائزه رح تكون اقل من هيك. Gesetzlich ist es ja in Deutschland so geregelt, dass wenn man bis 500 Euro findet, dann bekommt man einen Finderlohn von 5% und ab 500 Euro 3%. خبرونا امبارح يعني انه يمكن جامعه لايبزيغ قدمت لي منحه باسمي انه اذا بوافق او لا، فما بعرف شو بصير. انت شو درست بسوريا؟ Was hast du in Syrien studiert? درست باتشلر هندسه الكترونيات اتصالات، اخذته الحمد لله معدل عالي. بعدين بعدها كنت عم ادرس ماستر بدمشق، بس ما حسنت اكمل يعني بسبب سوء الاوضاع، وما في مقدره دفع الماده، والوضع يعني كحرب. حاولت راسل، ضليت حوالي سنة ونص عم راسل يعني مشان منح، ما يسر رب العالمين، وكان وضع المادة سيء جدا، ما كان معي ابدا مصاري، بس ولله الحمد يعني الصحبة الصالحة رفقات الشلة بعد ما انكسرت بصمة هنغاريا قرروا قالوا لي رح نعمل لك لمة وتطلع.